شباك مكسر، تكرم، تواليتات، صحيات كلها مكسرات. نناشد كل غيور أن ينظر بحال هاي المدرسة اللي تم هدمها من سنة 2019 ولحد يومنا هذا باقي المدرسة على هذا الحال. السوداني مدير تربية وزير التعليم، تقبلون واحد من أخوانكم يداوم بشي مدرسة؟ انا هاي المدرسة من بلشتها يم مدرسه اهليه فتحت يمها. النتيجة انه كل ما تبلش مدرسه حكومية منطقة تبني لها من 5 الى 10 مدارس اهليه. اذا هاي اكو موضوع هو الطلاب كل المدارس الحكومية. سامي موضوع الكتب شنو؟ هاك شوف استلمنا كتب ما شاء الله اليوم هاك كلها بشقيقة. زين هذا الطفل او الطالب شلون يصير له واهس ويقرأ بيه؟